انت هذيك الطفلة العاقلة، وحنا جينا زعما تيك انا والجن، زعما جينا حبينا، حنا صحاب وعجبتينا في زوج وحبينا نتريتيوك زعما كل واحد وحده بصح. إيه، كل واحد. ونورين. وانت زعما شكون انت؟ نورا زعما صاحبتك هذيك اللي تعيي وما تقبلش. هذيك اللي ما تقبلناش في زوج. صاحبتك اللي تخمم بزاف هذيك وقاريه بزاف OK. زعما انا واش لازم ندير؟ انت دوك تخيري يا الجن يا فوبيا. اه، وزعما OK. وانا صاحبتك اللي تجي تسقسيني عليهم و لا لا، علاش ما ديرش باللي نورين صاحبتي الشريرة اللي تغير مني وتبغيك انت فوبيا. تسمى خيرتي فوبيا انت من الاول. لا لا، تبغيك انت فوبيا، وزعما وش بيك يا خو؟ شكون اللي قال هكا؟ est-ce que شريره؟ علاش شريرة مالا؟ كي تبغيني انا تسمى نحات لك حاجة تحبيها. لا لا. انت. شريرة parce que شريرة معايا. ايه، شريرة معاك، بات نحات لك حاجة. لا لا. حاجة مش تحبيها دخلني انت. حد حاجة بحاجه، تقدر تكون شريرة معايا وتبغي فوبيا. ايه، تبغي فوبيا اللي تبغيه انت. لا لا، قادر انا نبغي الجن وهي تكون شريرة لا لا. معايا. ماشي شريرة هي. لا لا، زعما هي شريرة معايا وما تكونش معايا مليحة وما تخلينيش زعما نكون bien مع الجن وهي راهي السيناريو معايا. هذا فاشل، هذا السيناريو فاشل اللي كتهضر يعني. فاشل كيما مخك، خليني tranquille. ما كيفاهمه والو في جدي معها، على بالك. OK، انت فاهم كل شيء، اسمح لي، الشيكور كيما قلتها، انت فاهم، انت القاري، OK. ما فهموها الاخر تاعها، اما يتخلط بين العربية والعشيه. لا لا، هو اللي يقول هكا، علاش؟ parce que باغي تلصق فيا كلمة ما قلتهاش. انا هذا نحبك، ما نكذبش. حد اللي كيما كنت دير لهذيك تاع ال live تاعك، خدموها يا جماعة. قديش كيفاش اسمها؟ قرديشه. قرديشه، ايه، ما ديريش كيما قرديشه، بالك ها. هيا ديروا لنا في كل سيناريو يقسم بالله لكم. فردوسة رجعها قرديشه. لا لا. OK، هاي هاي، اذا حبيت نديرو السيناريو، هاي. نورا، انت خرج عليك محمد رغيس السيناريو. شكون؟ حشتو والله راح. قد بابا، انت وشنو هادي محمد رغيس؟ انت دوكا زعما ديك انت دوك قلت لك بدا فيلم تريتي فيها، تريتيها لحبيبنا، واش دخل محمد رغيس؟ تمثيل في التمثيل. يلا. هاي، يلا، بسم الله. ثلاثة. ما ديما تريتي تريتي déjà صايب. والله بزاف، ثلاثة. ما نعرف تريتي، اقسم بالله في حياتي ما تريتي هكا. يلا روح. هيدا وطولتوا. روح ابدا فوبيا، ابدا. واش شابه؟ راك تهضر معايا؟ انا نهضر معاك اختي، وش بيك بعقلك؟ راح تريتيها تقول لها اختي. déjà انت واش بك تهضر معايا هكا؟ صاحبتي هكا. غير تبدا، غير تشوفها بلا تبدا طيح، قول لها اختي. شنو؟ واش راكي ديري؟ وين ماكي ما نبانش. ماكي في الزنقة انت يا مهبوله. واش دخلك الزنقة تاعك؟ لا لا، انا قلت بالك نعطيك مرايا. ها. خويا، علاه تحوس عليها؟ ما فهمتش يا اخي، طفله قالت لك لا لا، علاه تحوس؟ اسكتي، ما تغيريش منها، روحي. يا ديريني لا رجلك والله دير لك ما انت كيفاش تهضر مع صاحبتي؟ قال لك نريقلك، انت كنت ندخل فيك بدماغها، انت مريض انت. غيرش منك برك صاحب. هادوك الزوج اللي ما ما يتكلمش. باغيش كاع بيشو. بصح لا لا، زعما طلقي روحك شوية، زعما نقول لك واش شابه، ماشي تبدا تقول لي واش دخلك هكا، شغل كان بعد. OK، قلت لك انا ما نعرفش انوثه بالديري. صاحبتك هي اللي تكون ماشي حابة، انت ياكي حابة. OK، تبغي. رب العالي طاح شي. معناتها انا نبغي. ما تعرفش كاع تورني والله. هاي هاي، اسمع، هاي، بسم الله. واش شابه؟ سلام. سلام، شنو الجولة هذه؟ شنو هكا دراجون؟ هيا. واش شابه؟ سلام، الله يسترنا يا رب. اه، سهلة، شابة، شاب، شباب، حتى ربي يحفظك، ميرسي، فهمت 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 فهمت، عاود عاود. بصح ساعة برا والله ما يقولوا لا شابه لا والو، يصدم direct. واش ياس؟ النومرو. شحال يطول. عبالك انت والجاي يا صحيب خونا هذا، انت جاي ذاك صحيب واللي علق بزاف. ايه. اسكت. عرفت خير، ما تعطيناش النومرو انت ثاني. لا، ما نمدش. بيني قسما بالله. شنو لا لا خاوتي، شنو لا لا؟ انا tournage، انا tournage، انا tournage، يا رب باينه هيا باينه. tourner خويا، راك طولت، راك طولت بزاف. هبدا بسم الله. نروح نتورني. هيا بدا الجن، بدا ال numéro، عطينا ال numéro، عندك numéro اختي؟ انا واسمك بعد الساعة باش déjà اذا تدي ال numéro تاع بابا نقبل، اذا تدي ال numéro تاعي غير باش تمسخر ما كان لا، ما عنديش الوقت والله. بروحنا جايين نتمسخروا، زعما ماشي شرط. في زوج جايين، هو ولا انت؟ كيف؟ انا مع صاحبي. هو اذا زعما باغي ال numéro اذا تاعي. عجبك هو هو، اذا عجبتك انا انا خير. هكذا. انا يعجبني اللي يروح عند بابا من الاخر. واش نروح ندير عند باباك؟ demander يدي يشدي عند بابا، تقصر معاه، تاكل كاوكاو، شكون؟ فينا ما راهي عند بوك على كل حال، ولكن ايه يروح فوبيا عند بابا. انا ما لقيتكش مع باباك، لقيتك وحدك. لقيتني وحدي parce que راني راح نخدم وبابا حيلصق فيا باش نروح نخدم. صح، وين جاي باباك باش نروحوا ليه؟ وين جاي؟ ça dépend، مركبة هاي. بس. كيفاش نروح عند باباك؟ الخدمة ولا وين نروح له؟ لا لا خويا، تروح له كي راجل تروح القهوة وين خلاص صح، طلع. خلاص، عطينا ال numéro، عطينا ال numéro تاعك باش نوصل تاعك. ها ها ها، وين طلعها؟ وين طلعها الكروسه؟ قال الكروسه وانت وين؟ تاع ما تخافش عليا. سكت سكت. عندي ال numéro تاعي. لا لا. العوره، ما غاديش نهضر معاك يا بنواضر. اسمع، بالك تقول صاحبتي العوره. ثاني بنواضر، انا اللي عملتهم juste. Justement انا درت نواضر، شفت لي قارية. شافك. OK، لعبتها زعما قارية برك. يا درا لي كاتزيو، واش راك تهضر؟ انت تهضر على صاحبتي هكا، قالت عورة، واش بيك خو؟ انا لو كان ماشي نواضر ما نشوفش الزين تاعك انت، بالله فمك. هاي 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 هاي، ما خافش عليه صاحبي هذا. مش تهضري مع انت، سكتي بالك يا. ما خافش عليه، انا صاحبي هذا. هاي صح، هاي نطلع في الكروسه، نروح عند باباك ونولي. Ça dépend، شحال الطوموبيل تاعك؟ داسيا. في الفرنسا. لا لا م-م. خاوتي رمضان يا خاوتي، يا خي في التلفزيون عادي. لا لا، اذا ما عندكش مرسيدس ما نجيش معاك، impossible. باباك عنده مرسيدس يا بابا وتشي عندي مرسيدس. مرسيدس، بابا عنده الرانج روفر، عنده كل شيء بابا، ما تخافش. معليش نكريو لك وحده. تكري لي ما تكريليش، انا عندي تاعي. اروح تطلع معايا نصد بيك راح. يعني نطلعوا الجن، انت تحب تطلع. صاحبتي ما خافش عليها يعني. والله غير نطلع فوبيا انا، روح. وين وين وين؟ نورا نورا، وانت ما كانش البلايص، ما كانش البلايص، مرسيدس تا زوز بلايص برك، وين تركب؟ انزلي انت نتمشاو انا وياك à pied، parce que موالفه بال à pied، خليهم هما يركبوا مع بعضها. ما تديها هي. انا موالفه بال à pied. قالت لك عندها طوموبيل deux portes. ايه، قلت لك عندها deux portes، صافي. انا وانا علاه نمشي معاك؟ انا اصلا انت من نعرفك. باش نخليهم على راحتهم. نورا، كي قلقتينا صح يا صح، انت في بنواضر. المسلسل اللي فات نزلتي وركبتي معاه. اسمع، هذيك منال. إيه لا لا. اسمع، انت كيفاش راك تهضر مع صاحبتي؟ وقيلا شي واحد صوناك، بالك والله مريض هذا، اش كيهضر معاك هذا؟ مريض هذا. شوفي، قولي. معليش تعطيني ال numéro ولا لا لا؟ وانا نركب يا سيدي يا لالو. إيه، صاحبتك قالت لك الا عندك مرسيدس تركب، عنده فوبيا مرسيدس. عندها صاحبتي مرسيدس وعندها طوموبيلات. انا عندي moto، يرفد واحد برك، يرفد غير ليديا واحد. واش معناتها هادو الايس كريم اللي تبعتي لي؟ ليديا مسكينه راهي تعاني دوك. طيب تاكلهم. ليديا، ما زلت نحبك شويه. ما انا والله نحبك بزاف. اسمع، اكيد تشوفي، اكيد تشوفي، هذا هو اللي جاي soi-disant يخطب. مسكين أنا والله. قلت بابا. اسمع، نقول لك حاجه، اسمع دقيقه، prochaine fois. لا، هذه ماهيش داخلة في السيناريو، صبروا. اسمع دقيقه، انت ما نهضرش مع، اسكت اسكت دقيقه، خليني نهضر. انت يا سيدنا فوبدا، prochaine fois جيت تبغي تهضر مع واحد ما ديرونجيش العباد، تودرنا وقتنا كيما انت خلاط، ما تهضرش معايا، OK؟ اللي تفوت في أنا خلاط. الشارع تهضر مع أنا خلاط. واه. خلاط خلاط، يدير الخلاطه. ما الطفلة شفتها تاكل في الايس كريم تهضر عليها، شكون هذه ليديا؟ تشوف فيها فايته منك، تشوف طفله فايته تقولها ليديا، تعرفها؟ mais ça va pas quoi، انت مريض. طفله صغيرة هذه، هذه هي تحبني انا بنحبها. خلاطه. صغيره، صح والله. هذه هي تحبني، انا ما نحبها. بصح راك معايا تهضر معايا في الزنقه، دوكا راهي فايته طفله. انت ماشي كيف كيف، انت انا هذه نحبك. قلة احترام، déjà هذه قلة احترام، تكون واقف معايا، تكون تهضر معايا، عينيك ما تشوفش كاع في وحده اخرى، OK؟ انت تشوف وحده اخرى. اسمع، ما عنديش الوقت معاك، OK؟ طيب، ماشي قلتي لي بابا، دوكا بديتي تغيري من دوكا. Non ماشي، non excuse-moi، انا نشوف من العباد ونشوف من le respect تاعهم، le respect تاعك ماشي كاع le respect اللي انا ندوموندي، so you can go. نورين، روح روح استنى. انا شلقت فيك لعنت هذاك. لا لا، نور انا حابة تجي معانا، هايا معانا. هيا عمل روحو خلات كيما انت ما عرفتش كاع الوقت ما عندي نغن. هيا نروحو، هيا نروحو. غارت منك نوران كي شافتك باللي كي هددتيها لها وعرفنا باللي انت شابه عليها، يدير هكا، خليها تروح. كي عادت انت شابه. نوران. منك قالت. عباك انا يقول لك اللي ما يشوفوش يتفاهموا بزاف. انا صاحبتي تبقى صاحبتي، ما نديرلهاش خيانه، surtout حايد درك ما عرفتش. كاع ما كاش منهم هاد العفايس، كاع ما يصراوش في les films. سمعيني، صبري صبري، دقيقة دقيقة دقيقه. يصراو لا في الفيلم لا في الواقع، إيه، لو العفايس كان هادو ما في يصراوش الواقع في les films. normalement تقولي لنا راني معاكم وتجي وتخليها، شغل كيفاش؟ ما فهمتش السيناريو هذا تاع شغل normal شغل. فاهم روحك، مشني انا صاحبتها اللي soi-disant اللي معاها. ودوري عليها كي تجي لك دوري عليها باينه. إيه. هي دائما تصرا هكذا، تروح تريقل وحده، تجي تريقل صاحبتها. لا، غير مع ال social. مسلسل. انا نبدل السيناريو هاي. بدلت السيناريو. نبدل السيناريو. كما ليديا ماهيش داخله في السيناريو، على دخلتوها؟ اسمع، بدينا tournage، اي اسم يدخل في السيناريو. oui، c'est vrai. بدينا tournage، اي اسم يدخل في السيناريو. معليش، سمحوا لنا. OK، بالك نباردونيك اذا تديني في jet privé نيويورك. نديك في ال jet privé. التليفون ما تقبلش. هو الدخان ما عندوش باش يشري وانت تقول له jet يديك يديك. عشاك طيح في صاحبك، ما فهمتش، انتوا من نوع تاع لا، ما صحابك. صاحبي يديك. على بالو ال capacité. انتوا من نوع هذاك تاع الصحاب اللي يطيحوا صاحبي les بعدا. hommes رجله واش. ولا صاحبك يطيح فيك. يعيش normal. مليح. عادي، normal، ماشي راجل على بالي. صاحبك هذاني معاك، الله يبارك. اسمع فولا. وش؟ normal الزين كيما انت قاعد يخرج في برا هكا بلا كش sécurité يعسوك، كيفاش الزين هذا؟ خويا اللي لابس الاخضر، انت وش اسمه؟ خلينا هذا انت هاو. نسقسيك حابه، لا، حابة نسقسيك برك. هذاك تالمو الجن يشوفوا cute، راني نبان شغل انا شغل زعما كنت ديروا لي في جبر الخواطر ولا شنو؟ ما فهمتش. كيفاش خواطر؟